شباب، اليوم الفيديو مالتنا واحد على خاف ذيك الفيديوهات كنت شوية مو زين بالتعليق. لا، اليوم راجع لكم بشغله حلوة وجديده، راجع لكم بالسيبايه. حطونا لايك واشتراك لهذا الفيديو، خليكم ويانا بهذا الفيديو. ابو حمرة ليش ما طلع وياك؟ ابو حمرة يخاف عن شاف بيها سماعات وهاي شغله. ليش ما جيت ابو حمرة؟ ليش ضربتنا بوري؟ ابو حمرة ما عنده شيء. مو قلت اطلع ويا حمودي؟ باع الرسائل يا ولد، باع كم رسالة دازله، باع باع عم ابو حمرة ما عندك شيء، باع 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 سوى روحه نايم. ابو حمرة باع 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 كم رسالة دزت له فيديو مال كلب يعلق، باع باع باع. ابو حمرة شنو هذا الدليل؟ يعني انت ما تعرف تعلق بس حماله، ما عندك شيء. ما تريد تطلع وياي. خليكم ويانا بالفيديو، حطوا لنا لايك واشتراك ولا تنسون. حمالات؟ حمالات، نوب سيباي، نوب ارجع جار، نوب حماله، من الثلاثة. ابويا نسى يجيب البرغي. ليش نسى يجيب البرغي؟ مال خمسات؟ ايه. نجيبه، وين يروح؟ شنو قالنا برغي بالشارع. ها حمودي جاهز؟ جاهز الانطلاقيه؟ واقف، خلينا نمشي على كيف. روح روح، ما عليك. واخر دك تك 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 عليك يا ابني. يلا حماد. صاعد، روح. انا مو قليله، بس انا هامل روحي، لا هات سماعات، لا هاي، لا عند الشارع عادي. انا بطل، بس شنو ما اعلق جوايه اعداد بيت كامل. هسه داير ما داير، تفتهمني لو لا؟ هسه شنو هذا الشارع كله؟ شنو؟ الحرقة هرق، ما نخلي مجال. حمالات. يقول حمود. حمالات. يقول حمود طالبك وطالبك. هاي العيون المتابعين. بس حسين كل شيء اقدر اسوي، افتح وين وخمس، كل شيء اقدر اسوي، بس ما نخلقكم والعباس ما اعطيكم مجال. انتم ترقبوا الجديد، الجديد يا ابن منا منا. بطل حمودي. البارحة تسوي عمي. ابو جاسم. احنا ابطال، ما حد يقدر لنا. قول يا واحد الله. عراق. قول يا الله. شوف ابو حمرة ما طلع وياك. ونرجع نكسح القاع. ها؟ أما أبو هاي حمرة. شباب الفيديو لعيون المتابعين، شباب حطوا لنا لايك واشتراك، لان هواي فيديوهات جاي نتعب عليها ونطلع لكم من الصبح على مودكم وما جاي يحطون اشتراك بالقناة. شباب اشتركوا بالقناة، ماشي شباب؟ وملاحظة بسيطة. ايه. البارحة ابويا غتني بشغلة، طلع لي واحد يمشي 100، مشيني 100. طلعت له برا واحد سوداني يمشي 100 ويعلق. هسه احنا ايش قد مشينا؟ زين. ايش قد هسه ساعة؟ تقريبا 40 هيك. اريدك تمشينا. بس صاير، زين بالحمالة. 60. زين زين. ها شنو؟ اطلع. تحياتنا للمتابعين شباب، شو نريد من عندكم؟ لايك واشتراك للقناة، أهم شيء تشتركون بالقناة شباب. جاي نتعب والله العظيم جاي نتعب على مودكم، على مود المشاهد يستمتع بمن بالفيديوهات مال حمودي، وحمودي يوم على يوم. جاي يتحسن. اول ما دفعتني ماشي بالدراجه. شباب. وين يلا علقت؟ بس حمودي دفعته بالدراجه. ايش قد 50؟ انتوا طونا كتبوا لنا رايكم بحمودي، هسه مو شوية متحسن؟ واللي يقول حمودي ليش يعلق، ليش هاي، حمودي ترى ما يعلق اذا مو انا وياه. ماشي شباب؟ لازم انا وياه. يلا حمودي يعلق بالبايسكل، لو يعلق حمودي بالدربونه، يعني ما يطلع هيك هيك، لو جماعة لو ما ادري شنو. هو عنده هواية شباب، حمودي عنده هواية مال تعليق، مثل واحد عنده هواية يلعب حديد، مثل واحد عنده هواية يربي دجاج. انا عندي شغله وياك. مثل واحد عنده هواية يربي طيور، مثل واحد عنده هواية يصيد سمك، فهذا حمودي عنده هواية مال تعليق. فشنو شباب؟ ملاحظة بسيطه. ايه، خلينا نشوف أقطع حمودي كلامك، الملاحظة مالته. اقطع سالفتك شوف بخير. الملاحظة مال حمودي. ملاحظة بسيطة، شنو هي الملاحظة؟ انطوني ايش قد؟ شهر، 30 يوم، اذا ما احط الاستيرن هنا ها واعلق وقول تفتح وين؟ وقول حمودي ما قال ليش اسبوع اذا حط ماشي راسي شباب؟ بالتعليق، خليكم ويانا بالتعليق، تحياتنا للمتابعين. تكبيس. اليك ابو جاسم. ابطال وعلى ابطال. يلا ما جو. حد يقدر لنا. ايش قد دفعتني؟ طقمنا طقمنا. ايش قد؟ دفعتك 50. طقمنا طقمنا. روني. قول. ادفعني 20 سيباي. هنا؟ لا لا، مو. ها. يا شارع. انعام. لا، ايش نرجع، ايش نرجع؟ ايش منه؟ منه شلون تقطع؟ ايش عليك؟ تعال خلينا نرجع هيك على ذاك الشارع الثاني. لا. ذاك احسن. الله. ذاك؟ 20 علق سواية. اصعد سباية، اصعد اصعد اصعد. حمالة حمالة، اطير بيك، راح امشي بيك. طير ابو جاسم. بطل. سرعتي علقت. دفعتك 60. لا. والله. بابا. ها؟ بطل حمودي 60 دفعته. تحياتنا للمتابعين، ما نستاهل لايك واشتراك شباب، اشتركوا في القناة، اشتركوا في القناة شباب. اعطينا رأيكم بحمودي بالإمكانيات. ها دفعة. يلا. فول. ها. فول. ها، تقريبا ايش قد جريت؟ ها. ايش قد؟ خير من كم الله. بايدر؟ تعبان، ما اقدر اجي. تعبت؟ الله يساعدك، الله طبعا. يساعدك. تعبت، عشان هاي كلها تعليقات وتقول لي ما تعبت. لا، تعب. هذا تعب. الفيديو احسن لو قبله، ها؟ لا، هذا احسن. هسه وين؟ بطل عمودي. يلا شباب اشتركوا، ما مشترك بالقناة خليه يشترك. تعبت؟ بسرعة نشتري، نضرب تايجر، ماشي؟ طاحت السماعة. زين. لا، كل زين. صعد السيفاية. يابا وخر. دخلت. بس شنو؟ هاي خلينا نشتري. يا ابو الجيش. وين؟ تعبت انت، ها؟ اي والله صدق. شو راح تاخذ؟ الله يسمنك. لا، ما يسمى. ها؟ لا، ما يسمى، طيبة. يلا وقلنا تايجر، شو تريد؟ اشبيشش. اسبيرس؟ اشبيشش بشلج شبل. يلا اسبيرس اسبيرس. اشبيشش اشبيشش. شو ضايقه هيك هاي لو هيك؟ ما تخبل. ها. هو عادي، ما مو نشتري انت. هاي بس ابو التعليقات. شوف هاي ام ليل، نفس الطعم. خذ خذ خذ. نايل. لك هاي. وحده ولا وحده؟ لا، من هاي خلينا نشوفها والله. مونستر. طيبه، لا. لك ثلج، لك شوي حارات. ها. يجيب لنا ثلج، اثنين ثلج. وين ثلج؟ صورني صورني ابو حمرة. ابو حمرا ليش ما طلعت؟ ابو حمرة يخاف، سمع حمودي راح يحط سماعات. حمودي من يحط سماعات يفقد. يفقد بعد. يفقد. يعرف نفسه، يعلق تعليق سيبايا حماله هو بعد طق زقزاق. يحكي وياك، شو تقول له؟ روح شوف الفيديو. روح شوف الفيديو، اكو فيديو، روح شوفه. ماشي؟ تحياتنا للمتابعين شباب، لايك أبطال. واشتراك، لايك واشتراك، اهم شيء تشتركون بالقناه. تكبيس ومشاركه. ماشي، شوف لنا هذا وين؟ الثلج وين حمودي؟ شوف لنا الثلج يا متابعين. قلنا ليش هيك ابو حمرا؟ ليش؟ ابو حمرا قال انا الساعة ب5 الصبح موجود يمكم. قلنا له عمي باكر عندنا تصوير، شلون؟ ايه، قال انا موجود يمكم. ايه شباب، وينك ابو حمرا؟ ليش ما طلع؟ شباب حطونا لايك واشتراك، كل لعيونكم. هذا الفيديو الصباحي على التبريد السبلت هذا. حطونا لايك واشتراك شباب، تحياتنا للمتابعين. حمودي شباب مبسط، ايش راح يسوي؟ اللقطة. اللقطة اللي يحبها الجمهور. ايه. اللي الجمهور اللي يحب هاي اللقطة. اسمع. تعال. اسمع يابا. شلون؟ برد قلبك من الصبح. الله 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 الله. برد قلبك من الصبح. اسمع يابا، كله ثلج واي، حتى النحل اجى على حمودي. اطلب مالتي. ولا لك. سوي لي مالتي. مالتك راح يصير فول. شلون المنظر؟ تعال شوف مالتك. المنظر وين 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 الجهنمي. وين؟ المنظر الجهنمي شباب. هذا يفور. الطاقة. مستر. الطاقة وهاي الحلالات واقفة هنا بالأربع شوارع. هذاك الشباب. اعطونا لايك واشتراك شباب، اهم شيء اللايك والاشتراك، اهم شيء الاشتراك في القناة. سووا لنا واهس حتى ننزلكم فيديوهات. ماشي؟ تحياتنا للمتابعين لكل انحاء العالم، مو بس العراق. باعوا شباب النحلة، النحلة شو تريد؟ مونستر. شوف النحل هنا، النحل يجي يشرب ويا حمودي ويانا. شوف النحلة. يلا طبي طبي، يلا طبي طبي، شربوا شربوا وشربوا، الف عافية. راح احطه بجوه، راح احطه بجوه. عوفها حمودي، عوفها خل تشرب. شربي راح تصير عندها عضلات. ها؟ اصير لكم تمشي الف. راح تقوم تعلق. يابا شلبتي يا شربي. طبعا طبت. طلع حمودي. هاي العيون المتابعين شباب، ما نستاهل مشترك، اشتركوا بالقناة شباب. ما ينزل. حسيت انه طاير يجي واقع. منه؟ منا اصلخها بسيبايه. حمل بريك. ها شباب بالتعليق يحمل بريك، من يحمل بريك يصير يتشلب. إيه. بالاخير بالتنزيله البريك ادوس فيه ما يدوس. ليش؟ كيف كلش. قفل. قفل. لان سوى جاي يحمل. هسه شنو حماله دفعه؟ هسه دفعه هيك يعني هم 60 هيك 70. ها؟ وانزل نبى سبايه نبى جره نبى نروح ننهي الفيديو. يلا. لا يس. مو حلوة. لا حلوة. والله مو حلوة. دفعتك 70 يمكن. اريد اعيدها. يمكن دفعتك 70 هيك. ها؟ دفعتك 70 يمكن هيك. بس مو حلوه. لا حلوه، ليش مو حلوه؟ والله نزل وصعد. فول. هسه عني وين؟ سطب منه. شو بسرعه. طشة. ها؟ ألف طشة حاطين. مو مدارس هنا هاي. غير مدارس هنا. ما اقدر اعبرها. ها؟ اقدر اعبرها. تقدر تعبر طشة؟ حداك. بيها دفعة؟ ال brake شلون صار؟ بيها دفعة منه؟ صار ال brake full. ايه تعال تعال. full. هسه بعد دفعة. يابا وهنا وصلنا لنهاية الفيديو، وهاي التحية خاصة لعيون شكو متابع عنا. حطونا like واشتراك ولا تقصرون ويانا، الاشتراك اهم شيء بهاي القناة، وصلونا مليون. شنو رايكم بالتعليق؟ كتبوا لنا رايكم شباب، وتحياتنا للمتابعين منورين. اهم شيء like واشتراك بالقناة شباب. bye bye، ان شاء الله هذا الفيديو ممتع. bye.